واحد. ما شاء الله. الحمد لله اللي وقفت يا اخي الحمد. Geri. Nampak kaki kau berhenti. One man two. Geri. خلينا نسير معنا. خلينا نسير عزيز. رفعنا. وقف. هاي حاول بسرعة. بقى. اسمعني. فقع. ما شاء الله. فقع هذا الفقع. ما شاء الله. بيضة. ما شاء الله. ولع النور يا ثابت. ولع النور. لا اله الا الله. الله اكبر. ما شاء الله. السلام عليكم. الطريق مثل ما انتم شايفين انهار. شوف السيول تبارك الرحمن. شوف وسكرت حتى الدائري السابع، راح تسكر الدائري السابع. مثل ما قلت لكم هذه المشكله كلها من قرب عبد الله مبارك. تصريف الماء اللي جانا من قرب عبد الله مبارك هو اللي سبب لنا مشكله. شوف السيل الحين راح اصوره باتجاه الدائري السابع، سكر الشارع بالكامل. كلمت العقيد المنصوري، الله يستر على الناس. بس انا كلمتهم بالداخليه الله يهديهم. شوف عقيد محمد بسرعه الله يرحم والدينك. سكروا السابع ضروري بسرعه، سكروا السابع. نبي المطاف يطلقوا لنا احد، العالم مغرقت. هذا بنك التمويل. انتم مستوعبين؟ الماي داش له داخل وطافح مسكين. عم بايع هناك في فيضان ما ادري شنو. الله يستر على الناس. بس انا كلمتهم بالداخليه الله يهديهم. شوف عقيد محمد بسرعه الله يرحم والدينك. سكروا السابع ضروري بسرعه، سكروا السابع. نبي المطاف يطلقوا لنا احد، العالم مغرقت.